السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد جيمز، جيناكم فيديو جديد. طبعا هذا هو الفيديو، يعني mod راح اشرح لكم تركب يعني مودات بدون اي block launcher ولا اي برنامج. اول شي شو تسوي؟ نزل ال mod. اول شي هذا هو ابن عمي مطيني ال mod. okay، هذا ال mod يعني creeper ما يهاجمك، يعني يصير صديقك. هو هيك قال لي، فرح ننشره ندوس، وهم اللي ححط لكم رابط ال mod جوا في ال description. شباب تنتظرون لحد ما ينزل، تنتظرون لحد ما ينزل. خلينا ينزل، راح ينزل وارجع لكم. okay يا شباب، رجعنا لكم. طبعا نزل ال mod، وتروحون على الضبط، ضبط اي استغفر الله العفو، مو ضبط شو اسمه الملفات. طبعا نروح على الملف download اسمه، بس خليه يطلع. نروح على ملف اسمه، هذا هو download، ونروح على الملف اللي احنا نزلناه، هو شو اسمه، خلينا نشوف، والحرف R F و R، هذا F و R، تدوسون عليه وتدوسون موافق. هسه هو حمل، تروحون للأخير، عفوا للأخير، بس خلينا نحمل. تلقون الملف هنا، هذا تدوسون عليه. أو أول شي لازم تروح على games، ملف اسمه games. تروح هنا وتنشئ لك يعني ملف، أنا ناشئ ملف، هذا هو هيك، يعني تدوس على هاي وتدوس يعني أنت شو تسميه تسميه، بعدين تدوس إنشاء، إنشاء. طبعا ينشأ عندك الملف، وتروح على download، ترجع بعدين تروح على الملف اللي قلت لكم عليه، هذا هو، تدوسون عليه وتظلون دايسين على الملف اللي هو ما اعرف هو، تدوسون على هذه راح يطلع لك هيك. تروحون على games، تروحون على هاي، تجون الملف انا راح احطه بملفي، تجون للملف تدوسون على هذا الملف اللي انتم نشأتوه، تدوسون عليه، تدوسون هنا هذه لاصق هنا. طبعا اكفو، طبعا هذا هو اللصق، وبعدين اكفو بس ايه، بعدين تروحون الى شو اسمه، الى يبوي، تروحون الى ماينكرافت. بعدين ورا ما تروحون على ال resource pack، وهذا هو، تركبون ال mod، ومبروك عليك تركب ال mod. فكان معكم محمد جيمز، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مع السلامة.